قال ابن مالك رحمه الله تعالى: سواهما الحرف كهل وفي ولم، فعل مضارع يلي لم كيشم، وماضي الأفعال بالتمز وسم، بالنون فعل الأمر إن أمر فهم. قال ابن عقيل رحمه الله تعالى: يشير إلى أن الحرف يمتاز عن الاسم والفعل بخلوه من علامات الأسماء وعلامات الأفعال، ثم مثل بهل وفي ولم، منبها على أن الحرف ينقسم إلى قسمين: مختص وغير مختص، فأشار بهل إلى غير المختص، وهو الذي يدخل على الأسماء والأفعال، نحو هل زيد قائم وهل قام زيد. وأشار بفي ولم إلى المختص، وهو قسمان: مختص بالأسماء كفي نحو زيد في الدار، ومختص بالأفعال كلم نحو لم يقم زيد. ثم شرع في تبيين أن الفعل ينقسم إلى ماض ومضارع وأمر، فجعل علامة المضارع صحة دخول لم عليه، كقولك في يشم لم يشم، وفي يضرب لم يضرب. وإليه أشار بقوله فعل مضارع يلي لم كيشم. ثم أشار إلى ما يميز الفعل الماضي بقوله وماضي الأفعال بالتمز، أي ميز ماضي الأفعال بالتاء، والمراد بها تاء الفاعل وتاء التأنيث الساكنة، وكل منهما لا يدخل إلا على ماضي اللفظ، نحو تباركت يا ذا الجلال والإكرام، ونعمة المرأة هند، وبئست المرأة دعد. ثم ذكر في بقية البيت أن علامة فعل الأمر قبول نون التوكيد والدلالة على الأمر بصيغته، نحو اضربن واخرجن. فإن دلت الكلمة على الأمر ولم تقبل نون التوكيد فهي اسم فعل، وإلى ذلك أشار بقوله والأمر إن لم يكن للنون محل فيه هو اسم نحو صه وحي هل. فصه وحي هل اسمان وإن دلا على الأمر لعدم قبولهما نون التوكيد، فلا تقول صهن ولا حي هلن، وإن كانت صه بمعنى اسكت وحي هل بمعنى أقبل، فالفارق بينهما قبول نون التوكيد وعدمه، نحو اسكتن وأقبلن، ولا يجوز ذلك في صه وحي هل.